propriété اللي هي مهمة. un champ de vecteurs U de M est antisymétrique équivalent à نرى كاين الايكيفالون، كاين ليكيفالونس يعني ما كفانيش الورقة أنا باش نكتبها. U M et qui est projectif. شنو يعني ليكيفالون؟ يعني ليكيفالونس يعني إلا كان عندنا ان شون انتي سيمتريك تنقولوا انه ايكي بروجيكتيف، ولا كان عندنا شون ايكي بروجيكتيف تنقولوا انه انتي سيمتريك. دونك واحد لا بروف، نديرو بروف يعني سهله ما فيهاش شي حاجه بزاف. بروف ناخدو شون انتي سيمتريك، نبداو من شون انتي سيمتريك. اش كتعني شون انتي سيمتريك؟ يعني U de N كيساوي U de M بلس ابليكاسيون انتيسيمتريك ديال ام ان، حنا نعوضوها بالاكسبرسيون ديالها هي ال ار عفوا برودوي فيكتوريال ام ان. فوالا هذا هو لو شون انتيسيمتريك. دونك دابا نجيو نديرو نمولتيبليو هنا ب ام ان الفيكتور ام ان. الا خدينا ام ان فوا لو شون ديال ان شنو كيساوي؟ كيساوي ام ان فوا U ديال M بلس ام ان فوا R فيكتوريال ام ان. دونك هنايا نديرها ونشرحها. علاش هادي كتساوي صفر؟ علاش كتساوي صفر؟ احنا نشرحوها. شنو قلنا على البرودوي فيكتوريال؟ مثلا نديرو كمثال، ناخدو جوج ديال لي فيكتور نسميو هادي ام ان ونسميو هاد الفيكتور ار. شنو قلنا على البرودوي فيكتوريال ديال ار؟ برودوي فيكتوريال ام ان هنايا يعني لو شون كيمشي بحال هكا، عفوا البرودوي كيمشي بحال هكا ار ام ان يعني ندور بحال هكا، يعني لو فيكتور يكون داخل، يعني لو فيكتور اللي غيكون هنايا، الفيكتور اللي غيكون هنا غيكون داخل بحال هكا. وشنا هي الخاصيه اللي كاينه في البرودوي فيكتوريال؟ هي ان هاد الفيكتور هذا كيكون عمودي على ام ان، يعني بيربونديكولار على ام ان و بيربونديكولار على ار. دونك فوالا هنايا خرجنا واحد الفيكتور اللي هو بيربونديكولار على ام ان. دونك الا درت ام ان برودوي سكالير داك الفيكتور اللي هو بيربونديكولار ليها راه كيساوي صفر. هادي كاينه في البرودوي سكالير، يعني لو برودوي سكالير ديال دو فيكتور بيربونديكولار كيساوي صفر. دونك هادي كتساوي صفر. شنو تيبقى لنا؟ دونك ام ان ان ايكالا ام ان فوا لو شون ديال لو بوين ام. وهذه هي الخاصيه ديال الشون ايكي بروجيكتيف. دو لو شون ايكي بروجيكتيف. المهم لا بروف خاص تكون ديمونستراسيون معاكسه، يعني نبداو من الشون ايكي بروجيكتيف وغنوصلو للشون انتي سيمتريك. دونك ما نديرهاش حيت ساهله، يعني نفس الطريقه غتعكسها وغتوصل للريزولطا. دونك دابا ندوزو ثالثا درنا اولا ابليكاسيون انتي سيمتريك، ثانيا شون انتي سيمتريك. دونك ثالثا نديرو لي تورسور. ثالثا تورسور. دونك كيفاش سا veut dire ان تورسور؟ اولا نعطيو واحد الديفينيسيون اون جينيرال اورالمون زعما.
ان توrsor سي ان اولا سي ان اوتيل ماتيماتيك، يعني واحد لوتيل ماتيماتيك، يعني ماشي شي ماشين ولا شي بومب ولا شي حاجه، سي ان اوتيل ماتيماتيك، يعني بحال فونكسيون بحال لابليكاسيون، يعني اوتيل تنستعملوه باش نبسطو الحساب او الخدمه. دونك الغايه من هاد لي طورسو هادو هما انهم ممكن نسامبليفي ان انصومبل دي فيكتور. عندنا واحد لونسومبل دي فيكتور، مثلا لو مومون دون فورس، مومون دون مثلا، ولا ان فيتاس ولا اكسيليراسيون، ممكن اننا كيكون عندهم حوايج اللي مشتركه، يعني ديك لي فيكتور تيكون عندهم حوايج مشتركه، ممكن نختزلهم كاملين في ان فيكتور واحد مع واحد لو مومون. دونك اون ابل torsor، كنرمزو ليه تي ان انصومبل واحد الانصومبل فورمي، يعني كيتكون من اش، فورمي دان شون تكون من واحد لو شون، لو شون ان شون دو فيكتور، يعني واحد لو شون ديال فيكتور. شون دو فيكتور شرحناه في قبل، انتي سيمتريك، شون دو فيكتور انتي سيمتريك UM et de son vecteur R. كيتكون من واحد لو شون انتي سيمتريك. اش كاين شون انتي سيمتريك؟ يعني واحد لو شون اللي كتكون فيه واحد لابليكاسيون انتي سيمتريك، وديك لابليكاسيون كيكون عندها واحد لو فيكتور اسوسي ليها R. دونك هاد لو طورسو كيتكون من لو شون وداك الفيكتور R، هادو هما لي كاركتيرستيك ديالو. دونك كونسيكونس سوا ناخدو واحد لو بوين، مثلا الاستعمال ديال هاد لي طورسو، يعني فاش تيعاوننا سوا او appartient à l'espace affine M quelconque، يعني un point quelconque. قلنا شنو عندنا U دو M شنو كيساوي؟ الديفينيسيون ديال الشون انتي سيمتريك، شنو الديفينيسيون ديالو؟ يعني كيساوي لنا U فوا او عفوا لو شون ديال او زائد اش زائد ار برودوي فيكتوريال او ام. فوالا دونك هاد لو شون هاد لو شون يعني كيعاوننا الطورسور. شنو هو الطورسور هنايا؟ هو لو شون، هاد لو شون فواحد لو بوين مع هاد الفيكتور ديالو، يعني ممكن اننا نحسبو لو شون في لو بوين او باستعمال هاد لو طورسور هذا، يعني تكون معطينا لو شون في هاد لو بوين والفيكتور ديالو، ممكن اننا نحسبو لو شون ديال ان بوين كيلكونك كما بغا هاد البوين يكون. الاهم هو انه يكون عندي لو شون والفيكتور ديالو، هادو هما زعما لي زوتي اسونسيال باش انني نحسب لو شون في اي بوين كيلكونك من ليسباس افين. دابا النوتاسيون شنو كنوطيو هاد طورسور؟ نوتاسيون ان طورسور في بوين او، يعني داك لو شون ديالو كاين في لو بوين او، ديفيني في لو بوين او، كنرمزو ليه بلو شون او لو فيكتور ديالو بحال هكا. هاد لي فيكتور هادو لي فيكتور le vecteur de champ IR تنسميوهم sont appelés les éléments de réduction de torsor، يعني les éléments de réduction du torsor.
طورسور هكا. عندهم السميات، يعني كل واحد والسمية ديالو. عندنا اي دو او كيتسمى مومون دو طورسور او بوان او. وعندنا ار هي لا ريزولتونس، كتسمى لا ريزولتونس، لا ريزولتونت عفوا، لا ريزولتونت دو طورسور. دونك ناخد واحد اكزومبل باش نفهمو كتر. اكزومبل هو لو شون، لو شون دي مومون، لو شون دي مومون يعني حق العزوم ولا فوالا لي مومون دان فيكتور est un torsor. est un torsor. نقولو علاش. سوا نبينو علاش قلنا est un torsor. سوا f واحد ال f un vecteur lié au point A. دونك شرحنا شنو هو ان فيكتور ليي او بوين ا، يعني ا هو البوين ديال لابليكاسيون ديال هاد الفيكتور، اي ام ابارتيان à l'espace affine. Donc m quelconque. Donc le moment de f, le moment ديال هاد الفيكتور vérifie la relation suivante. Qui vérifie la relation suivante. شنو هي la relation? Le moment au point M de vecteur F شنو كيعطينا؟ درنا لو مومون. دونك لو بوين دابليكاسيون ديال F هو A. بغينا نحسبو لو مومون في بوين M. M فيكتوريال F. فوالا هذا هو لو مومون. عفوا هنا راه قلبتو، راه هنا بغينا نحسبو لو مومون في البوين ام، دونك هو اللي غيكون الاول. دونك استسمح ام ا فيكتوريال اف. ديما لو بوين اللي بغينا نحسبو فيه هو اللي تيكون الاول. دونك الا دخلنا بعلاقه شال هنايا بواحد لو بوين كما كان، ناخدو ام بريم زائد ام بريم ا كلشي برودوي فيكتوريال اف. فوالا نفرقو لو برودوي فيكتوريال، دونك كتبقى لنا هنا ام بريم برودوي فيكتوريال اف زائد ام بريم ا برودوي فيكتوريال اف. دونك الى لاحظتو معايا هاد ام بريم، اولا نرجعو هادي الاول، نرجعو هادي لهنا ام بريم ا برودوي فيكتوريال اف زائد ام بريم. لاحظتو هذا هو لو شون او بوين ام بريم ولا لا؟ دونك هادي هي العلاقه، يعني فاش نبغيو نحسبو لو شون ديال واحد الفيكتور واحد لو بوين، داك البوين تيكون هو الاول، موراه البوين دابليكاسيون ديال الفيكتور برودوي فيكتوريال داك الفيكتور نفسه. دونك هذا هو لو مومون ديال لو بوين ام بريم كيطبقوا الفيكتور اف. هنايا الا بغيت نقلب هاد لو برودوي فيكتوريال، بغيت نقلبو، يعني نرد اف هنا ونرد، تخرج لنا واحد الموا. فوالا وبغيت نقلب هادو، يعني هاد الفيكتور هذا براسو بغيت نقلبو، يعني هاد ام و ام بريم بغيت نقلبهم توليو ام بريم ام. شنو يوقع؟ يخرج واحد الموا، مع هاد الموا يولي بلس. واضح؟ دونك هنا غتولي ام بريم ام. دونك راه درت جوج ديال التغييرات هنايا، درتهم بالزربه، ما عرفتش واش تفهموهم ولا لا.
التغيير الاول قلبت الفيكتور لي فيكتور خرج لي واحد الموان. التغيير الثاني قلبت غير هاد لي بوين هادو بيناتهم خرج لي الموان الثاني. نتمنى تكون واضح. دونك هنايا شنو كتلاحظوا هنايا؟ شنو قلنا على لو طورسور؟ هاي لو طورسور هي لو شون فواحد لو بوين كيساوي لو شون في ان اوتر بوين زائد واحد الفيكتور ال برودوي فيكتوريال او ام. فوالا لو شون هنايا لو شون ديال ام كيساوي لو شون ديال ام بريم زائد لو فيكتور برودوي ام بريم ام. دونك نقدروا نقولوا ان دونك le champ est un torseur avec داك R في هاد لوكا ديالنا R اللي كنا دوينا عليه هو اش هو F. فوالا هذا هو لو شون دو مومون بينا انه ان torseur.